هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم بروتوكول اي دي بي. البروتوكول اللي كاين في لاكوش ترونسبور ديال الموديل تي سي بي اي. هذا البروتوكول اللي معروف عليه انه ماشي اورينتي كونيكسيون وماشي فيابل. دونك في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم ونيتيليزون هاد لابليكاسيون اللي سميتها واير شارك، اللي تقدروا تيليشارجيوها من الانترنت وديروا اون كابتور دو تيست. بحال دابا انا درت اون كابتور باش تكابتوري ان ترافيك اللي كيستعمل اي دي بي. دونك ان ترافيك اللي كيستعمل اي دي بي، هاد لوكا اللي درتو انايا كابتوري دي ان اس. دي ان اس اللي هو ان بروتوكول باكوش ابليكاسيون اللي كيستعمل اي دي بي. دونك انا درت اون كابتور غير باش نبين لكم ان اكزومبل ديال ان بروتوكول باكوش ابليكاسيون اللي كيستعمل اي دي بي في لو ترونسبور ديالو. دونك اول حاجه بروتوكول اي دي بي، الحاجه الوحيده اللي فيه هي البور سورس والبور دو ديستيناسيون. دونك لونتيت ديالو كيكون فيها البور سورس اللي كيبريزونتي لنا البور اللي كيسورسي منه لو بي سي ديالي لا روكيت ديالو، والبور دو ديستيناسيون اللي كيبريزونتي لا ديستيناسيون، لو بور ديستيناسيون اللي كيصيفطو البي سي ديالي، اللي هو في هاد لو كا 53 اللي هو لو بور بار ديفو ديال دي ان. دونك هاد لونتيت هادشي اللي فيها عندنا اوسي لا لونغور ديال لي دوني بلس لونتيت ديال اي دي بي. لونتيت ديال اي دي بي فيها 8 بايت، يعني هادي غادي تعطينا 8 بايت بلس هادي اللي هي 32 اللي كتشوفوها هنايا غادي تعطينا 40 بايت. دونك هاد لا لونغور كيقصد بها لا لونغور ديال هاد لونتيت بلس هاد لي دوني ديال دي ان. دونك لا كاتريام شوز اللي كاينه في لونتيت ولا ديرنيير شوز هي تشيك سام. تشيك سام اللي كيتستعمل باش تفيريفي tout simplement l'intégrité ديال certains paramètres في IDP ou في IP. donc كيفيريفي واش تموديفيات l'adresse IP source, l'adresse IP destination, pour source pour destination, le protocole اللي هو IDP بالنسبه لا couche 3 etc. donc هادو seulement des choses اللي كيحسب بهم هذاك التشيك-سوم. اللي كيحسب التشيك-سوم اون يوتيليزون هادوك لي فالور بور سورس بور ديستيناسيون بي سورس بي ديستيناسيون و دوطخ فالور كيعطي هاد التشيك-سوم. دونك هاد التشيك-سوم باش كيتستعمل ملي غنصيفط لا روكيت للسيرفور دي ان اس. شنو غيدير السيرفور دي ان اس؟ غادي يعاود يكالكولي هذاك التشيك-سوم اون يوتيليزون لي ميم بارامتر اللي كالكوليت بهم انا هاد التشيك-سوم اللي. دونك غادي يكالكولي، ملي كالكولي غادي يكومباري التشيك-سوم اللي لقاه هو مع التشيك-سوم اللي عندي. الا لقاهم لي ميم دونك ما تشونجاش شي حاجه في الطريق، تشونجات اي بي ولا تشونجا شي بور ولا تشونجات شي حاجه في الباكي ولا في الداتاغرام غادي يفيريفيها. الا ما تشونجاتش الا تشونجات باردون غادي يسبريميها، ما غادي يفيريفي والو. دونك الا ما تشونجاتش غادي يخليها وغادي يفوت لافيش ابليكاسيون ويقرا لي دوني. هذه هي ليتيليتي ديال لانتيغريتي ديال لي دوني، يعني نتيستي واش لي دوني تشونجا ولا لا. بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال اي دي بي، عندنا البروميير كاركتيرستيك اللي مشهوره اللي معروفه عليه هي انه نون اورينتي كونيكسيون. دونك شنو هي هاد نون اورينتي كونيكسيون؟ سي تو سامبلومون انه في اي دي بي اي بروتوكول باكوش ابليكاسيون كيستعمل اي دي بي غادي نلاحظوا بانه كيصيفط اون روكيت ديريكتومون للسيرفور. باغ اكزومبل دي ان اس كان انا هاد لو بي سي كيصيفط ديريكتومون للسيرفور دي ان اس لا روكيت ديالو، كيصيفط لي دوني ديريكتومون، يعني ماشي اي دي بي كيوجد له كيشوف له مثلا كيصيفط اي دي بي اون روكيت للسيرفور دي ان اس يقول له واش البور 53 ديسپونيبل، واش انت راك ديسپونيبل، واش راك ما عندكش تما ما راكش مشارجي، واش كذا، واش يسانكرونيزي معاه. ما كايناش هذا. دونك ما كايناش كونيكسيون. لا كونيكسيون اللي كنديرو بها لا سانكرونيزاسيون، يعني كنسانكرونيزيو واش كنقولوا للسيرفور واش راك تما، واش راك واجد، واش نصيفطوا لك هاد لا كونتيتي ديال لي دوني، واش نقدروا، واش اكسيتيرا. هاد لوكا ديال اي دي بي ما كاينش هادشي، كونتريرمون بيان سور كاينه في بي سي بي. هادي هي لا كونيكسيون، هادشي اللي تصلح. دونك علاش كيقولوا نون اورينتي كونيكسيون اي دي بي؟ لحقاش ما فيهش لا كونيكسيون. تو سامبلومون كيجيب لي دوني كيصيفطهم ديريكتومون، وصلوا ما وصلوش هذاك شغل البروتوكول ديال لاكوش ابليكاسيون يقدر هو يريقلهم، سينو يشوف شنو يدير. غادي نعطيكم اكزومبل دي ان اس ابري
دابا غادي نشوفوا البروبليم الاخر اللي كنهضروا عليه اللي هو لا فيابيليتي. بالنسبه لاي دي بي المشكل اللي فيه انه ماشي فيابل. علاش ماشي فيابل باسكو هاد لو بي سي ديالي ملي صيفط ان روكيت بي ام اس هنايا ستاندرد كويري، انايا ما نقدرش نعرف واش وصلات ما وصلاتش. اي دي بي ما يقدرش يصيفط لي اون اكيوزي دو ريسبسيون. دونك لو سيرفر دي ان اس ما غاديش يصيفط لي اكيوزي دو ريسبسيون باسكو دي ان اس خدام اي دي بي. ما غاديش يصيفط لي اكيوزي يقول لي غنصيفط وصلتني الكويري ديالك ولا لا روكيت دي ان اس ديالك غادي نرد عليك. ما ردش عليا، ما يقوليش هكا، ولكن شنو يدير؟ كيرد عليا في هاد ستاندرد كويري ريسبونس اللي هي لا ريبونس على لا روكيت دي ان اس ديالي. هو السيرفر رد عليا وي، ولكن هذه لا ريبونس على لا روكيت. انا بغيت اون ريبونس كوم كوا راه وصلات ولا روكيت. انا باش عرفت بلي وصلات غير لا ريبونس ديالي. ولكن نورمالمون كون كان باغ اكزومبل فيابل بي دي بي هنايا في هاد لا روكيت ملي نصيفط له هو لو سيرفر يرد عليا باكيزي دو ريسبسيون يقول له راه وصلاتني هاد لا روكيت ديالي. وانا عاوتاني ملي وصلني هاد لا ريبونس ديال السيرفر نصيفط له ان اكيزي دو ريسبسيون نقول له راه وصلتني لا ريبونس ديالي. هاد الشيء غادي نعرفوا بلي لي دوني وصلوا مزيان ما وقع حتى مشكل. ولكن اي دي بي ما فيهش. دونك المشكل اللي غادي يصرى لنا في هاد الشيء علاش ماشي فيابل حقاش تو سامبلومون ملي انا نصيفط كي روكيت في السيرفر دي ان اس وما توصلوش ما عنديش شي طريقه باش نعرف واش وصلاتو ما وصلاتوش. يعني اي دي بي ما فيش شي ميكانيزم يقول لك وصلاتني لا روكيت دونك تقدر تصيفط لي الاخرى، ولا مثلا تقدر تسنى راه غادي نصيفطها لك غير صبر شويه. ما كاينش. دونك شنو كاين باغ اكزومبل واحد الحل اللي كيبروبوزي علينا دي ان اس باسكو اي دي بي دابا ما عنده ما يدير. اي دي بي ما عندوش لا فيابيليتي. دونك دي ان اس شنو كيدير في هذا البروبليم؟ كيدير لا روترانسميسيون. دونك كيدير باغ اكزومبل كيصيفط اون روكيت كيتسنى باغ اكزومبل واحد 2 سكوند، الا ما ردش عليه كيعاود يصيفط لا روكيت دونك مانيوالمون وما كاينش شي انترفونسيون ديال اي دي بي. دونك اي دي بي في هذا الوقت ما فيه حتى فايده، ما استفدنا منه والو في البارتي فيابيليتي. دونك من التالي عندنا اي دي بي كيدير لنا تقريبا غير لادريساج ديال لي بور. يعني كيضمن لنا اننا نصيفطو لان سيرفور اون ابليكاسيون اللي كاينه في ان سيرفور ويعطينا لي بور اللي نخدمو بهم ويفيريفي لنا تشيك سام تو سامبلومون لانتيغريتي ديال لي دون. هادشي اللي فيه. واما الباقي سوا لا كوش ابليكاسيون كتخدم هذاك الشيء سينو ما كاينش شي ميثود. الاغلبيه ديال لي بروتوكول اللي كيستعملوا اي دي بي كيستعملوا لا كوش ابليكاسيون. لا كوش ابليكاسيون هي اللي بروتوكول كوش ابليكاسيون هو اللي كيتكلف ديك الفيابيليتي ولا لا كونيكسيون الا بغيت دير كونيكسيون اكسيتيرا. اخر حاجه اللي ما كايناش في اي دي بي اللي هي سيغمونطاسيون. اي دي بي ما تقدرش دير به سيغمونطاسيون. علاش؟ لانه الا مشى اي دي بي باغ اكزومبل الا كانت هاد الكويري ديال دي ان اس اللي هي في لا نورم ار اف سي ماكسيموم تكون 512 بايت. 512 بايت هنا 32 ولكن في ار اف سي 512 بايت. دونك الا دازت 512 بايت في الدي ان اس ان كا اكسبسيونيل على حسب لا ار اف سي كيفوت للتي سي بي. الدي ان اس كيشونجي للتي سي بي ما كيبقاش يخدم باي دي بي. علاش؟ لانه الا بقى يخدم باي دي بي غادي نشوفو البروبليم ديال السيغمونطاسيون. الا جيت تسيغمونتي مع اي دي بي ما عندكش كي دير باش تراسومبلي هادوك لي سيغمون في لا ديستيناسيون. مثلا انا سيغمونتيت هادي على جوج مثلا نقولو فيها 100 بايت وسيغمونتيتها على جوج عندي 50 50. الا صيفط السيغمون الاول راه مشى وصيفط السيغمون الزوج مشى، ولكن الا وصل الزوج قبل الاول لا ديستيناسيون ما عندوش كيدير يجمعهم لحقاش هادوك غير دي سيغمون يعني يجمعهم باش يعطيونا لي دوني اكزاكت. دونك لا ديستيناسيون ما تقدرش تعرف ما عندهاش شي ميثود. اي دي بي ما كيديرش شي سيكونس ولا شي نيميرو دو سيكونس باش نعقلوا عليهم. دي ان اس حتى هو ما فيه حتى حاجه هنايا كتانديكي بلي هذا الاول هذا الزوج. دونك اي دي بي في هذه القضيه ما يصلحش. دونك هادشي علاش دي ان اس كيديروا واحد لا طاي ماكسيمال اللي 512 على حسب العيار في السي وابري كيتورني تي سي بي الا كانت اكثر باش لحقاش تي سي بي لا سيغمونطاسيون فيه غارونتي بويسك فيه سيكونسمون فيه داكشي اللي نشوفو في الحصه الجايه ملي نهضروا على تي سي بي. دابا غنعطيكم اكزومبل اخر اللي كيهضر اللي كيخدم بروتوكول ابليكاسيون كيخدم بي دي بي ولكن هو كيتكلف بلا فيابيليتي ويتكلف بداك السيكونسمون ديال لي دوني ديالو.
هو كي اسامبلي لي باك، هو يسيغمونتي ميم سيت اي تي بي، ولكن هو عنده الميكانيزم ديالو باش يراسمبلي في لا ديستناسيون. دونك البروتوكول اللي هو تي اف تي بي، تريفيال فايل ترانسفير بروتوكول. هاد تريفيال فايل ترانسفير بروتوكول شنو كيدير؟ دونك كالعادة اي دي بي كيدير غير لي بور 69 ديستناسيون هو البور باغ ديفو ديال تي اف تي بي، وكيدير لنا تشيك سام اكسيتيرا. في حين تي اف تي بي في هاد لوكا شنو كيدير؟ كما كتشوفوا انا البيسي ديالي صيفط لي روكيت لهاد لو سيرفور تي اف تي بي اللي هو 10. هاد 10 ريبوند عليا، صيفط لي لي دون. انا قلت له اعطيني هاد الفيشي اللي هو ار اف سي 13 سكوند تي اكس تي، وهو رد عليا لي دوني، صيفط لي هذاك الفيشي، ولكن داك الفيشي ما صيفطوليش كامل. شوفوا صيفط لي 512 بايت قسمو يعني. دابا هو غادي يبقى يصيفط لي 512 بايت شويه بشويه حتى يكمل داك الفيشي تكست، لحقاش هو مديباسي فيه يمكن لا طاي ديالو كبيره شويه. دونك لو بروتوكول تي اف تي بي قسمو سيغمونتا، يعني عوض ما نديرو لا سيغمونطاسيون في لاكوش 4 اللي نورمالمون خصها دار تما، ولكن اي دي بي ما كيديرهاش، دونك كيديروها لي كوش البروتوكول كوش ابليكاسيون. لا دوزيام شوز دونك هادي فاش كتعاوننا بعدا في راسومبلومون ديال لي باك. الا لاحظتوا هنا تي اف تي بي كيدير النوامر، كيدير بلوك 1، انما بلوك 1 الداتا الاولى داتا باكيت بلوك 1. دابا هاد البلوك 1 كيصيفط لي السيغمون الاول سيرفر، كيصيفط لي السيغمون الاول ديال الفيشي. انايا اوبليجي في تي اف تي بي خصني نصيفطو اكيوزي دو ريسيبسيون بلي استقبلت البلوك 1، عاد يقدر هو يصيفط لي البلوك. باش هنايا اول حاجه غادي يسهل عليا ملي ندير لاسومبلومون، لحقاش هو غادي يصيفطهم لي بالترتيب، ما نحتاجش انا عاد نعرف اللي وصل الاول وصل الزاوج غادي يوصلني هذا الاول 100%، لحقاش هو كيتسنى حتى ناكيوزي لا ريسيبسيون عاد يصيفط لي البلوك الزاوج. يعني ما يمكنش يجيني ما يجيونيش الشروط، لانه ما كيصيفطليش كلشي دقه واحده. دونك لا دوزيام شوز غادي نلاحظوا لا فيابيليتي اللي هي لاكيوزي دو ريسيبسيون. انايا خصني نصيفط اكيوزي دو ريسيبسيون، لان وصلوني لي دوني خصني ناكيوزيهم، عاوتاني وصلوني ناكيوزي، دونك لاكيوزي دو ريسيبسيون. دونك تي اف تي بي لاحظتوا زاد لنا لا فيابيليتي وداك لو سيكونسمون ديال لي دوني، يعني باش نقدروا نراسمبلوهم ميم سي يتسيغمونطاو. دونك هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين على حساب لي زابليكاسيون ديال تي اف تي بي ديال اي دي بي باردون، كيستعملوا تي اف تي بي دي ان اس دي اتش سي بي اس ان ام بي، بزاف ديال لي بروتوكول. كل بروتوكول كاين اللي عنده اللي كيكلف ديك لا فيابيليتي ولا راسومبلومون سيغمونطاسيون، كاين اللي كيشونجي في تي سي بي بحال دي ان اس الا كاين سيغمونطاسيون. دونك كل بروتوكول عنده الميكانيزم ديالو. دونك عطيتكم اكزومبل ديال تي اف تي بي و دي ان اس. نتلاقاو الحصه الجايه اللي غادي نهضروا عليها على بروتوكول بلي كومبلكس على تي سي بي على اي دي بي باردون اللي هو تي سي بي، اللي فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون، اللي كيتكلف هو بكلشي لاكوزي دو ريسيبسيون لا فيابيليتي اللي داخله بيان سور لاكوزي دو ريسيبسيون، كيدير لا كونيكسيون، كيدير لا سانكرونيزاسيون، كيدير كلشي. دونك تي سي بي شويه كومبلكس غنهضروا عليه في الحصه الجايه، كيحتاج شويه الوقت. دونك تهلاو هاد الساعه، نتمنى تعجبكم الفيديو. تهلاو.